السلام عليكم متابعينا الكرام ولكل من التحق بنا مؤخرا. إذا اللقطة اللي كيبحث عليها جميع المغاربة على مواقع التواصل الاجتماعي في آخر الساعات من بعد المقابلة الأخيرة ديال المنتخب الوطني المغربي أمام المنتخب البلجيكي اللي فاز من خلالها المنتخب الوطني المغربي بهدفين دون مقابل، واللي هي اللقطة ديال استبدال الحارس المغربي الأول ياسين بونو خلال المقابلة ضد المنتخب البلجيكي في آخر الدقائق. وفي تفاصيل الخبر خرج الحارس ديال مرمى المنتخب الوطني المغربي ياسين بونو من التشكيلة الرسمية ديال الأسود الأطلس قبل لحظات قليلة من انطلاق المقابلة أمام المنتخب البلجيكي على أرضية ملعب التمامة اليوم الأحد في قطر لحساب الجولة الثانية من المجموعة الخامسة لدور المجموعات من كأس العالم 2022. هذا وكان الحارس المغربي ياسين بونو موجود على مستوى التشكيلة الأساسية ديال المنتخب الوطني المغربي، كما أنه قام بإجراء عملية الإحماء بشكل عادي مع باقي اللاعبين، بالإضافة إلى أنه وقف إلى جانب الزملاء ديالو اللاعبين خلال العزف ديال النشيد الوطني المغربي قبل ما يتوجه إلى المدرب الوطني المغربي الركراكي وليد، حيث طلب من الطاقم التقني أنه ما يدخلش المقابلة كلاعب أساسي بسبب إصابته على مستوى الرأس. وحسب مصادر مغربية موثوقة من عين المكان فإن ياسين بونو تعرض للإصابة بدوار قبل انطلاق المقابلة، حيث أكد للمدرب المغربي الركراكي وليد أنه ما يقدرش أنه يكمل اللعب ليتم استبداله بذلك على الفور بالزميل ديالو الحارس المغربي الآخر وحارس نادي الوحدة السعودي منير المحمدي، واللي قدم مستوى جيد في المقابلة المهمة ضد المنتخب البلجيكي. كان هذا هو الخبر ديال اليوم، كنتمنى أنكم تشاركونا آراءكم في التعليقات، والسلام عليكم إلى فيديو جديد.